صباح الخير ام مساء الخير حسب التوقيت اللي راكم تشاهدوا فيه هذا الفيديو. معكم دينا صحراوي في سر المهنة عند الصحراويات. البنات نطلب منكم فقط تدعموني كما راني ندعم فيكم وتبارطاجوا هذا الفيديو بيناتكم. في تجربة اليوم هي القضاء على التصبغات العنيدة التي تعاني منها الكثير. عندنا اليدين والقدمين، وكذلك التصبغ هذا يجي كثير في الوجه، يعني في بعض المناطق من الوجه وبين الفخذين وفي المناطق الحساسة وكذلك تحت الإبطين. البنات اللي تعاني من هذا التصبغ، شفتوا هذا الصور اللي راهي تفوت أمامكم. عندنا الكركم والنشاء والفول الاخضر والطفل، درك راني حنشرحه لكم، والزيت بذور الكتان. هادو كامل ندو منهم مغرف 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 ونخلطوهم بماء الورد، ونزيدوا لهم مغرف كبيرة نتاع زيت بذور الكتان، ونتحط على الوجه لمدة 25 دقيقة، ونغسلها بصابون الطرف، ولا كما نعرفوه في المناطق الصحراوية صابون الحجرة. هنا رايحة هذه التجربة البنات جربتها على فئة معينة منها القدمين والوجه والمناطق الحساسة وكذلك اليدين، تحصلت على نتيجة كبيرة كبيرة. نسأل ربي سبحانه أنه ربي يوفقنا في هذا العمل. وراهي التجربة مجربة على فئة من النساء، ولقيت تجربة حاولت أني نفيدكم إياها، إن شاء الله تجربوها ورايحين تلقوا فيها فايدة كبيرة. البنات دعموني كيما راني ندعم فيكم وبارطاجوا هذا الفيديو.